السلام عليكم شباب، اخباركم، اموركم، احوالكم، شلونكم؟ طبعا اليوم احنا متجهين لمنتزه الزوراء، راح تشوفون شخص عزيز علينا كلش واحنا نحبه وانتم تحبوه، ودائما تمثيله حلو بس لا ما يضحك. طبعا هو شخص راح تشوفون انتم، اقول لكم عليه حسرة بقلبكم ما اقول لكم. هسه راح نشوفه ونرجع. Bye bye حبايب، bye bye حبايبي. الشخص هو هذا، وينه؟ جاي يتمشى. طبعا خليني اشوف لكم اياه من هو. شوف والله، تعال وشلون طالع يا الله. طبعا الشخص جدا عز علي، هو باسم. طبعا نشكر محله اللي استضافنا. حبيبي. التصويرات السابقة راح توجه سفره او رحله او vlog انتم تعتبروه للزوراء، راح اشوف لكم اياه ان شاء الله. طبعا لما الشمس هي هذا رحنا فينا راح تشوفون التصوير وان شاء الله يعجبكم، لان تصوير سريع على مود العيد ما يخليكم الاحزان بقلبكم. الى اللقاء حبايبي، اشوفكم الزوراء. بغداد حاضرها قهر، خل نرجع الماضيها. بغداد حاضرها قهر، وبغداد حاضرها قهر. الناس كانت تبتسم، كان الفرح ماليها. بغداد حاضرها قهر، بغداد حاضرها قهر. بغداد الاصل تشوفه كل مروه، تاخذ عيونه وهم يقول لك فدوه. البغداد الاصل تشوفه كل مروه، تاخذ عيونه وهم يقول لك فدوه. بغداد ما عنده طبعا ما احكي لكم على الحديث الموجود، فد شيء مو باسم؟ اي والله، بس على هذه رايح. بس احنا وين نروح؟ نروح نتوجه الى على الشارع يعني. هسه وين احنا؟ بالزوراء. متى بتحكي باسم؟ رحنا ناكل موطه باسم، حيوانات هسه مسدودة. لكن ما طالع يمنا كذا. يلا مشي. هسه احنا هيا. هم نضل نصور. شنو قلت؟ شنو قلت؟ هيا؟ هيا اي. هيا نلعب، هيا نسرح. Like. اذا عجبك الفيديو، الفيديو بعد ما انتهى، اذا عجبك الفيديو سوي like. Bye bye. طلع فيديو. هو طبعا بس يدور زحف والله، شو يدور زحف والله، يدور زحف زحف. طبعا باسم اكو لعبه يموت عليها، راح اشوف لكم اياها هسه. يموت يخرب عليها طبعا. كانت صغيرة العب فيها. ايه شنو يا باسم؟ راح اقول لك شوف لكم اياها ونرجع، okay؟ بغداد حاضرها قهر، خل نرجع الماضيها. بغداد حاضرها قهر. باسم شو شربت؟ واحد ويانا بالتصوير، اثنين ويانا بالتصوير، تقريبا أربعة بالتصوير، خلينا نعايرهم باسم. والله الازمري مجنون جدا. لا حرام باسم، الحتيت شلون الحتيت؟ شدة واحد. بس احنا مو زاحفين. اي والله. احنا مؤدبين. قال. من ثقيل؟ انا ندبر رقم مثلا اثنين. لا. خلينا نضحك. لك أنا ثقيل. اي شباب. واحد ما زين. لا تخرب السالفة. لا مو انا واحد ويانا، تحياتنا العلاوي والاكرم والانمار والبقية. طبعا يعرفون والله مو زاحف. هسه احنا نختار. ترى جولة طويلة. والله جولة طويلة والله باسم. متعة. يلا يا شباب، تابعت مضر. يلا. يلا. اهلا عيد. معلش بس. لا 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 بعد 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 يمك. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ اموركم؟ طبعا هذا ال vlog عبارة عن حياة يومية شلون احنا نعيشها. وهاي وين هسه نروح؟ ناكل لفات؟ ايه. ترى جوعان والله. لا نروح نسمع. والله بدون غدا. اي والله. والله بدون غدا. والله كان يسمع يقول ليش كذا متغدين سوا؟ يا شباب نروح نرجع. اقطع. ما اكل برجر، لا غلطت. بعد ما اكلنا لفات انا وصديقي. طبعا اللفات مال القص كلش طيبه. من يبيعها؟ بنغالي. وعلى مجالات. طبعا العاب حلوه، منتزه حلوه. كل عام وانتم بخير. طبعا نسيت اعيدكم على شعب العراق، وان شاء الله كل العراق امان. احنا نريد بس الامان ان شاء الله، وعوده المهاجرين وليس النازحين. يعني غلط واحد يقول مهجرين او نازحين، فهم مهاجرين. كلنا شعب. شعب واحد، ما نريد تفرقه ان شاء الله. بس انا صراحة فارق الباص، باسم هو اللي بعد ما حكى، بعد ما حكى كل. تعال شباب، النار سوى فيها مقلب. موجودة حبيبتي. والله خبرني هذا الولد. اخي هو تحسين. والله احبه، والله هو ما يدري انا احبه. هو التليفون بجيبه، ما يدري التليفون. عبالي يعني عبالي انا ما احبه، بس تدرون صراحة هسه بسوي لكم كذب كذب، والله ما احبه، كذاب ما احبه. انا والله احبه، ما شنو يعني مو تفوتون شنو معي؟ طبعا واحد حلوة الصراحه، تفوتكم شباب. العاب راح تلاقوها. يلا. يلا يا شباب، تشاركون ويانا العاب برشلونه، العاب ريال مدريد. لعبه فاشلة بس ما قاعد اقصد، ما قاعد ما قاعد ما قاعد بس اللعبة الاحد. بس نحكي. يلا يا شباب شاركون. اللعبة لا لعبه بس مستحيل. انا عبالي ميسي هنا ولا صورت ميسي هنا. يا اخي وخاف يصير برشلونة فاصل وريال فاصل، وين لا لا والله. لا لا، مو انقرضوا يا مخزي. يقطع السالفة ان شاء الله. طبعا شباب، هنا انتهت حلقتنا، وان شاء الله يا ربي احنا امنيتنا نرسم بسمه على وجوهكم، والفيديو حلو والاجواء حلوه، وربي يديم كل هذا على شعبنا الكريم. طبعا اللعبة مثل علينا وما نقدر نحكي، طبعا سواء كل ما اقول لكم كلنا العراق.